السي عبد اللطيف، هضرنا شوية على هذا الطابلو اللي سميتها فراشه، ياك؟ هي على شكل فراشه. La composition، la forme هي على شكل فراشه، ولكن interprétation ولا تاويل ديال الانسان، ولكن ليس هي موضوع ذاته بانها كتعني شيء، وانما حركات. اذا الانسان كيعطي سميتو ابعاد ديالو ك visuel. Visuel، ولكن كنلاحظ انا في هذه petite miniature خدمتي هنايا. كتشوف سميتو des figures، des figures، وكاين فيهم حركه، والحركة بان كتعطي لهاد اللوحة ولا هاد الفضاء ك mouvement ولا حركه، اذا كتشوفها. اسمح لي الا قطعتك، كنشوف انا واحد شوية ديال l'érotique هنايا في les bodies اللي داير هنايا. واش هذه هي الحركة اللي كتقصد، يعني érotique mouvement؟ تماما، كتقدر تشوف بان هذه interprétation، التاويله ديالك، بان كتشوف بان figure الانسان نقدروا متعري كما كنقول سميتو بالدارجة المغربيه، لان كاين واحد النوع ديال l'équivalence. اذا كاين واحد التوازن في هذه اللوحة بين سميتو بين الليل والنهار، اذا الفراشة في الليل وفي النهار. ولكن هنا كتشوف des figures، هذا انسان والحركات ديالو. انا نقدر نمشي بعيد ونقدر نمشي اكثر سميتو في المعاني ديال هذه اللوحه. اذا كل انسان ما نقدرش نقول بان انت هنا كتعالج واحد الموضوع اللي هو طابو، اللي هو يعني الجسم في حد ذاته. ايه، ولكن شنو؟ الحركة الجسمانية لان اللي كنرجع ليه دائما، الا مشينا لل point d'intersection هنايا، كنشوف بان الليل والنهار كما قلتي كيتلاقاو هنايا. عظيم، هذه فكرة عظيمه، ولكن الانسان هو مجرد طبعا هو ماشي طابو. اذا ما كاينش هنا واحد النوع ديال ال tabou. ال tabou، معنى الطابو بان كنتكلم على اشياء محرمة ولا شيء، ولكن هو كتجسد بان كنتزادوا ما كاينش في لباس وكنموتوا ما عندناش لباس. ولكن سميتو اذا كما تكلمتي انت على فكرة عظيمه، هو بان الانسان هو الان متجرد سميتو على الحقيقة ديالو. اذا كتشوف الحركة ديالو، تشوف هي حقيقة mouvement، هي حركة اللي في هذه اللوحه. اذا كما تكلمتي بان symphonie، musique، وكثير وكثير. وكثير. واخا، شكرا عبد اللطيف، شكرا بزاف على هاد التفسيرات ديال الفراشة، شكرا.